صباح الخير عليكم. المهم هذه هي اللي مورايا ادارة عموميه، حنا نقولوا حنايا الدائرة ديالنا. جيت لهنا، هما normalement كيبداو الخدمة مع 9، انا 9:08 دخلت. العدد ديال البيرويات اللي كاين هنايا 125 بيرو، 125 بيرو كلشي خدام، وتصور كلشي حاضر وتبارك الله. ما كاينش، شوف، ما كاينش. اول حاجة الرجال، وراكم عارفين الروسيات كي دايرين. شوف على من كنصبحوا، وكل شيء جاي في الوقت وكل شيء خدام، كلش كاع البيرويات عامرين، 125 بيرو كلشي plein. انا ساليت شغالي دابا، هي ما كاملاش حتى ثلث ساعه، انا غادي بحالي. ها الادارة كي دايرة، مع العلم ان هذه هي الادارة الوحيده، زعما اللي كان بحال نقولوا الدائرة الوحيدة اللي كاينه هنايا اللي كيصوبوا فيها المدينه، كلشي كيجي لهنا يصوب.